السلام عليكم مرحبا بكم في قناة بروفيدني للتعلم. مازال مواصلين في لو شابيتر بروميير دو لا بواط ا ميرفي. اليوم غنتحدثوا على لا ديسبوت اونتر لاله زبيده رحمه كونسيرنون لا ليسيف. الوغ يتعلق الامر بالشجار اللي دار ما بين لاله زبيده رحمه بخصوص نهار الصابون. دونك اون كومونس. Ainsi en fut-il quand Rahma eut l'idée néfaste de faire sa lessive un lundi. هكذا وقع فاش رحمة كانت عندها الفكرة l'idée néfaste المشؤومة de faire sa lessive un lundi باش أنها تصبن lundi. Il était établi que ce jour-là appartenait exclusivement à ma mère. كانوا متفقين أن هذاك النهار نهار الصابون ديال مي اللي هي لاله زبيده. دونك هنا عندنا كي بارل سي سيدي محمد هو اللي تيهضر. دو بونور elle occupait le patio في الصباح بكري. من الصباح بكري elle هنا كنهضروا على رحمه occupait le patio شغلات هذاك الفناء عمراتو لونكومبري دوج دو بوا عمراتو بالقطع ديال الخشب دو بيدون كي سيرفي دو ليسيفوز لي بيدون. الوغ هنا في هاد البارتي هادي خصنا نفهموا ان العيالات في هذاك الوقت ما كانوش كيديروا ماكينه الصابون، وانما كانوا تيشدوا الخشب كيشعلوا العافيه كيسخنوا الماء باش يصبنوا وتيديروا دي بيدون اللي هما بحال الاحواض تيحطوا فيهم هذاك الماء وتيبقاو تيحركوا بدي كان اللي عصيات. الوغ هنا قال لك لونكومبري عمراتو بدوج خشب دو بوا قطع خشب دو بيدون كي سيرفي دو ليسيفوز هذوك لي بيدون اللي هما المغاسي فين غتحط الماء دو سو بور لو رانساج وسطوله باش تشلل اي دو باكي دو لانج سال وحزم من الملابس المتسخه. الوغ هنا عندنا تعداد سيتادير لينيميراسيون اللي هي فيغور دو ستيل اللي كتبان لينا في هاد دوج قطع. اول حاجه دوج دو بوا، ثاني حاجه دو بيدون، ثالث حاجه دو سو. الوغ هنا عندنا تعداد لينيميراسيون كنحط نمر اشياء حدا بعضياتهم. à peine vêtue d'un سروال et d'un vieux caftan déchiré وكانت لابسه سروال. هنا عندنا لو مو سروال سي ان مو اثنوغراف كنا ديجا هضرنا على هادشي كي في بارتي دو كونتكست ماروكان اللي داخل في السياق المغربي. اي دان كافتون ديشيري واحد القفطان اللي قديم مقطع. Elle s'affairait autour d'un feu improvisé, remuait le contenu du bidon à l'aide d'une longue canne. هنا كيف ما قلت لكم في هذيك العمليه ديال الصابون بقات كتحرك لو كونتوني المحتوى ديال هذاك الملابس في هذوك لي بيدون دو لونغ كان بواحد العصا طويله. بيستي كونتر لو بوا تتلعن وتتغضب بيستي تتعير كونتر لو بوا qui donnait plus de fumée que de chaleur اللي تيعطي اكثر من الحراره السخونه كيعطي الدخان. الوغ هنا عندنا ان فيغور دو ستيل اللي هي لا كومباريزون بلوس دو fumée que plus que. الوغ accuser les marchands كتهم هذوك لي مارشون تسعيرهم دو سافون نوار ديال الصابون الاسود دو لافوار اسكوركي حيتاش غشوها اي ابلي سور لور تيت توت سورت دو ماليديكسيون. هنا تتبقى تتلعن فيهم. لو باسيون نو سوفيزي با ا سون اكتيفيتي هذاك الفناء ما كانش كافي بالنسبه للاكتيفيتي النشاط اللي تدير اللي هو ليسيف الصابون. elle grimpait اللي هي رحمه grimpait jusque sur la terrasse طلعت للسطح tendait ses cordes مدات هذوك الحبوله ديالها لي سوتوني à l'aide de perches de mûrier وتبتاتهم بهذوك العصي ديال الاغصان ديال شجره التوت. حنا كنعرفوا العيالات فاش كيبغيو ينشروا تيديروا عصا باش كيثبتوا هذاك الحبل. الوغ هنا نفس الطريقه redescendait brassait des nuages de mousse ونزلات وبقات تتحرك حتى ولات عندها دي نياج دو موس اللي هما بحال الغمامات ديال الرغوه كثيره. هنا تاني سجلت لكم هاد لا فيغور دو ستيل اللي هي الانيميراسيون اللي فيها بليزيور فيرب معددين حدا بعضياتهم. elle grimpait عندنا لو فيرب grimper اول حاجه، ثاني حاجه tomber se tenir، ثالث حاجه redescender رابع حاجه. الوغ عندنا دي فيرب حدا بعضياتهم ومفرقين بدي فيرغول اللي هي لينيميراسيون. ce jour-là ma mère m'expédiait à l'école هذاك النهار مي صيفطاتني المدرسه هنا ليكول كورانيك avec pour vêtement une simple chemise sous ma جلابه وكنت لابس غير شوميز وحده
قميجه فوالا سومه جلابه تحت جلابه ديالي. هنا عندنا شون ليكسيكال دي فيتمون اللي هو فيتمون شوميز جلابه. لو ديجوني ايتي ساكريفيي يعني راه ما فطرش ضحى بهذاك لو ديجوني ساكريفيي ما فطرش. جو دوفي مو كونتونتي اكتفيت بدان كارتيي دو بان واحد القطعه ديال الخبز اندوي دو بور مدهونه ببورانس اللي هو السمن المالح اكومباني دو 3 زوليف ومعهم 3 الزيتونات. Notre chambre même perdait son visage habituel. فقدت الغرفة ديالنا المظهر ديالها المعتاد. لا لاحظتوا هنا راه تنهضروا على لاله زبيده نهار اثنين حيت شنوبتها في الصابون كتهز الدار كامله كتخملها دونك كتفقد هذاك المظهر المعتاد. ولكن هو في بلاصه ما يقول المظهر قال لي فيزاج يعني عطاها واحد الصفه ديال الانسان واحد الكاليتي ديال الانسان اللي هو لو فيزاج. دونك دخلنا في الفيغور دو ستيل ديال بيرسونيفيكاسيون. لي ماتلا جيزيلا سون كوفرتور الماتلا تحيدات ليهم الاغطيه ديالهم. لي كوسان n'avait plus d'enveloppe المخاد تا هما نفس الشيء. et la fenêtre semblait nue وبدت النافذه عاريه. ني اللي هي واحد الكاليتي ديال بيرسون حتى هي دونك سي اون بيرسونيفيكاسيون. ما يمكنش النافذه تكون عاريه. هنا هضر على انها ما فيهاش لي ريدو ما فيهاش الريدوات سون ريدو وقال ني دونك سي اون بيرسونيفيكاسيون. لي ريدو سمي دو فلوريت روج هذوك الريدوات اللي فيهم ورود حمراء. La soirée était consacrée au pliage. في المساء كانت كتطوي الحوايج. Ma mère prenait une chemise toute froissée. خدات مي واحد القميجة مكمشة toute froissée et sentant le soleil مشمسة مزيان. La déployait sur ses genoux. حطاتها على رجليها. La regarder par transparence بقات كتشوفها مزيان واش باقا فيها شي بقعة. La plier طواتها. Les manches à l'intérieur avec application دارت الكمام في الداخل وبقات كتورك بايدها presque avec gravité باش تسرحها مزيان. دونك هنا ثاني عندي لي نيميراسيون لحقاش عندي التعداد دائما كنعرفها بلي فيرغول ها وحده ها جوج ها ثلاثه وكيبان ليا بزاف ديال لي زاكسيون حدا بعضياتهم. Vous voyez? Alors parfois elle faisait une reprise, elle n'aimait guère la couture. ما كتبغيش لا كوتور اللي هي الخياطه الحياكه. et moi-même je préférais la voir tirer sur ses cardes ou tourner son rouet. وانا كنت كنفضل انني نشوفها tirer sur ses cardes ou tourner son rouet. هنا كنهضروا على rouet اللي هي كنهضروا عليها آلة الغزل. كانت هذيك الوقت كانوا كيديروا هذيك الماشين ديال الحياكه ديال الغزل وكانوا كيديروا المغزل ياك. alors هنا قال لك ليغوي اللي هي البرا instrument particulièrement citadin اللي هو واحد الاداه مدينيه ديال الناس ديال المدينه كيستخدموا البرا ما كيستخدموش المغزل وما كيستخدموش هذيك الاله ديال الحياكه. représenter à mes yeux هاد ليغوي هادي كانت كتبان قدام عينيا ان سامبول دو موليس واحد الرمز ديال الخمول يعني العيالات اللي كيخدموا بالبرا وما تيخدموش بالمغزل وهذا خاملات عيالات كسولات. هنا عندي فيغور دو ستيل اللي هي البيريفراز. l'aiguille instrument particulièrement citadin. بيريفراز فاش كنعوض كلمه بمجموعه ديال الكلمات في بلاصه ما نقول l'aiguille غنقول instrument particulièrement citadin. alors هذه بيريفراز كنا هضرنا عليها قبل في لي فيديو اللي فاتوا وهضرنا حتى على لا ليتوت في هاد لا فراز اللي هي انفير. elle n'aimait guère la couture باش يكتب مثلا كتكره لا كوتور كتكره الخياطه قال لك il n'aimait pas il n'aimait guère ما تتبغيش. دونك هنا خففنا المعنى دخلنا في لا ليتوت خففنا المعنى بلا نيغاسيون بجمله فيها النفي دخلنا في فيغور دو ستيل ديال ليتوت وكنا ديجا هضرنا عليها حتى هي في لي فيديو اللي فاتوا. Elle était de tradition dans notre famille que le métier féminin noble par excellence consista à travailler la laine. كان من بين التقاليد ديال العائله ديالنا ان الميتيي المهنه ديال المراه نوبل اللي هي نبيله باغ اكسلونس كتمثل في انها تغزل الصوف يعني هذه هي الميتي ديال المراه. ماني ليغوي استخدام الابره ليغوي ايكيفالي بريسك ان غونيمون كيعادل بريسك تقريبا ان غونيمون انكار الفضل ديال هذيك المغزل وديال ديال اداه
النسيج. Nous étions fassis par accident. كنا أهل فاس par accident صدفة. Mais nous restions fidèles à nos origines montagnardes de seigneurs paysans. ولكن غنبقاو fidèles مخلصين للجذور ديالنا montagnards الجبلية de seigneurs ديال الأسياد البادية paysans. Ma mère ne manquait jamais d'évoquer ses origines lors des querelles avec les voisines. الأم ديالي ما تتوفرش الفرصة أنها تهضر على لي زوريجين ديالها الأصل ديالها والجذور ديالها في المشاجرات مع الجارات. Elle osa même se tenir devant رحمة تجرأت أنها تدعي قدام رحمة que nous étions d'authentiques descendants du prophète. أننا كنا من السلالة النبوية يعني هما شرفة. Voilà. Il existe, dit-elle, يوجد قالت اللي هي لاله زبيدة des papiers أوراق pour le prouver باش يأكدوا هذا الشيء يعني هي ما كذباتش كاينين اوراق اللي كيأكدوا هذا الشيء دي بابيي الوغ هنا عندنا دي بابيي معاوده جوج خطرات سي اون ريبيتيسيون des papiers gardés précieusement par l'imam de la mosquée dans notre petite ville. هذيك لي بابيي شكون اللي محافظ عليهم هو الامام ديال الجامع ديال هذيك المدينه الصغيره فين كانوا. Qui es-tu toi, femme d'un fabricant de charrues? ولكن انتي شكونك انتيا امرت صانع المحرات المحاريت شاري هو المحرات رجلها حنا كنعرفوا ان لاله رحمه او رحمه الزوج ديالها سي ان فابريكون دو شاري كيصنع المحرات سون اكستراكسيون بدون اصول ما عندكش الاصل سيتادير ماشي بحالي انا هنا لاله زبيده كي بارلي كتهضر قالت ليها انا عندي هاد الاصول نتي شكونك نتي بوغ اوزي ميتر طون لانج باش انك تجرئي تحطي الغسيل ديالك plein de peau عامر قمل près du mien fraîchement lavé قريب الغسيل ديالي انا اللي يلاه مسبناه. دونك هنا لاحظتوا عندنا واحد البوين دانتيروغاسيون سؤال ولكن هذا السؤال ما محتاجش اجابه بحال مثلا كنقول لك شكونك انت كاع انت ماشي بالضروره تقول لي انا فلان وفلان فلان الوغ كو الاسئله اللي ما تحتاجش اجابه وكنبغي نوصل بها غير واحد الميساج كتسمى دي كيستيون ريتوريك سو سون دي فوس كيستيون انا كتبتها هنا question rhétorique ou la question oratoire. Je sais ce que tu es, une mendiante d'entre les mendiantes. قلت لها أنا كنعرف شكونك انتي. Une mendiante متسولة ما بين المتسولات. Une domestique d'entre les domestiques. واحد الخدامة ما بين الخدامات. Une va-nu-pieds واحد الحافية. alors هنا عندنا لو شون ليكسيكال ديال لي انسولت ها هي كتبتها لتحت بعض المرات كيطلبوا منكم انكم تجبدوه شون ليكسيكال ديال المعيار دونك عندنا دوميستيك خدامه ها هو كتبتوه هنا بهذا الاحمر مونديونت طلابه سون اكستراكسيون بلا اصول يعني ما عندك اصل فاني بيي حفيانه يعني ما عندهاش ما تلبس حتى في رجليها crottée, مسخة, épuyeuse, مقملة. Une lécheuse de plat qui ne mange jamais à sa faim. الحاسة الطباصل اللي معمرها كلات وشبعات. alors هنا عندنا شون ليكسيكال ديال لي زانسولت بالحمر كتبتو وفي هاد لو مارون هذا عندنا اون فيغور دو ستيل اللي هي باراليليزم. هاد الباراليليزم كنقولوا عندنا هاد لي فيغور دو لا فيغور دو ستيل فاش كيكون عندنا جوج ديال لي فراز ولا ثلاثه عندهم لا ميم ستركتور. الا لاحظتوا معايا هنا je sais ce que tu es une mendiante d'entre les mendiantes une domestique d'entre les domestiques. عندنا mendiante اسم c'est un nom d'entre les mendiantes وعندنا préposition زائد entre زائد اسم واحد اخر لي مونديونت وعندنا ان دوميستيك اللي هو حتى هو سي ان نون دونتر هي دونتر معاوده هنا لي دوميستيك اللي هو سي ان نون عندنا نون زائد دونتر زائد نون اسم زائد دونتر زائد نون ما عرفتش واش وصلت الفكره ولا لا. هذا كتسمى باراليليزم كيكون جوج كلمات عندهم نفس لا ستركتور كيكون اسم بريبوزيسيون ان نون حرف جر بريبوزيسيون اللي هي حرف جر اونتر les mendiantes وهنا عندنا entre les mendiantes les domestiques là c'est la même chose vous voyez. ندوزو et ton mari وراجلك parle-moi de cet être difforme هضري لي بعدا على هذا الراجل هذا المخلوق difforme اللي هو عوج
à la barbe rangée de mites اللحية ديالو كلاوها هذوك لي ميت. Ce sont des insectes حشرات لي ميت تنقولوا باللغة العربية الفصحى العتة qui sont l'écurie ébréé comme un âne اللي فيه الريحة ديال الإيكيري هو اللي ستابل الحظيرة الزريبة ébréé comme un âne وتيهرنق بحال الحمار. دونك هنا عندنا une comparaison. Que dis-tu en parler à ton mari؟ شنو قلتي؟ هذا تشكيل راجلك عليا انا. اسكو موا جو كران طون ماري، واش انا كيخلعني هذاك راجلك؟ هنا عندنا عاوتاني دي كيستيون ريتوريك، دي فوس كيستيون تتسول ولكن ما محتاجاش اجابه. كيل فيان يجي، يقول ليه يجي. Je lui montrerai de quoi peut être capable une femme de noble origine. غادي نوريه شنو قاده une femme، واحد المراه اللي عندها اصول نبيله. Quant à toi وبالنسبه لك انت، هاد توا هادي راه تتعود على رحمه. arrête tes paiements et ramasse tes ardes. بارك عليا من الغوات ديالك وجمعي عليا هاد ارض هما الحوايج الباليه، هنا تسعير ليها في الحوايج ديالها. toutes les voisines témoigneront en ma faveur. كاع العيالات غادي يشهدوا للصالح ديالي. tu m'as provoqué، انت اللي بديتي. je ne suis pas une petite fille pour me laisser insulter par une femme de ton espèce. انا ماشي بنت صغيره باش نخليك تعيريني ولا نخلي راسي نتعير من قبل واحد المراه بحالك نتيا. alors toujours في les insultes، حنا باقي مازال في les insultes في المعيار. dans notre fenêtre du deuxième étage parle d'angoisse et de peur من النافذه ديال deuxième étage étage. فوالا ليتاج، حتى الكلمه مشات ليا. ليتاج هو عندنا الغير شوسي تحتي الطبقه الاولى، الطبقه الثانيه هي دوزيام ايطاج، الطبقه حتى الكلمه مشات. الوغ بال دونغواس، بال شاحب بالخوف، عندنا هنا الشون ليكسيكال ديال لا بور، عندنا انغواس اي بور. جو سويفي لا سين، كنت متابع هذاك المشهد ديال لا كوريل ولا لا ديسبيوت. alors que ma mémoire d'enfant enregistrait les phrases violentes. في حين ان الذاكره ديال الطفل كتسجل هذوك لي فراز فيولونت، الجمل العنيفه. لو سوار تو abruti de sommeil. في لو سوار هنا راه عندنا سيدي محمد كي بارل، ياك تبعين معايا. تو abruti de sommeil عيان من fatigué، هي tout abruti de sommeil، مدقدق باغي غير الناس. j'entendis mon père monter l'escalier، سمعت با طالع مع الدروج. il هنا il يعني mon père معلم عبد السلام. il entra selon son habitude، دخل كيما العاده. se dirigeait pardon vers son matelas posé à même le sol، مشى تجاه هذيك المطلة ديالو اللي محطوطه على الارض. ma mère prépara le souper، مي وجدت العشاء. posa la table ronde، حطت المائدة المستديرة. le plat de ragoût et le pain، الحساء والخبز. on sentait qu'elle boudait، كنحسوا انها مستاءة، elle boudait غاضبة. mon père se mit à manger sans poser de questions، باب بدات ياكل ما تيطيح حتى شي سؤال، ما قالش ليها مثلا علاش كاعيه. ma mère boudait toujours، مستاءة دائما. puis pardon elle éleva brusquement la voix، قعدت ساكته حتى رفعت الصوت ديالها فجأة. cela ne te fait rien à toi، هادشي ما همكش انت. هنا elle parle avec المعلم عبد السلام، كتهضر مع راجلها. quand nous traîne dans وقيلا انت ما نسيت له dans la boue، فوالا dans la boue انا كتبتها. يمرغونا في الوحل، في الطين. لابو هو الطين. quand nous insulte، انهم يعيرونا. alors هنا تنهضروا على فيغور دو ستيل ديال الانافور، حيتاش عندنا ريبيتيسيون تكرار وجا في البدايه ديال لا فراز. الا لاحظتوا معايا هنا عندنا كون ها الاولى، ها الثانيه كون، ها الثالثه كون، وعندنا هنا سولا نو تو في ريان جات في البديه، وهاد سولا نو تو في ريان جات هي في البديه قبل منها علامه ديال التعجب. دونك جات في الاول ديال لا فراز. هاد الريبيتيسيون التكرار كيتسمى انافور. اون اللي هما وهنا تتقصد بها كاع الناس اللي تيعيروهم، وبالخصوص رحمه، لحقاش الشجار وقع مع رحمه. نو احنا يعني عائلتك والجذور ديالنا والاصول ديالنا. nos ancêtres qui faisaient trembler les tribus، انهم يعيروا حتى لي زوريجين ديالنا، الجدود الاجداد، فوالا النبلاء.
اللي كانوا أسياد ديال القبائل. Cela ne te fait rien que les gens de basse extraction ما كيهمكش أن الناس قلالين الأصل ولا بلا أصل tentent de suyer يحاولوا يوسخوا par des paroles inconvenantes بكلام ما لايقش notre famille qui compte parmi ces morts العائلة ديالنا اللي كتضم ما بين الأموات ديالها des hommes courageux فرسان شجعان des chefs قادة des saints أسياد ولا أولياء et des savants وعلماء. هنا عندنا عاوتاني accumulation اللي هي نوع من لينيميراسيون من التعداد ولكن كيكون هذا التعداد عنده نفس لا ناتور اللي بغينا نقولوا. هنا تنهضروا على الانسان اوم راهم اشخاص شيف اشخاص سان اشخاص وسافون هما اشخاص يعني كلهم كينتميو لنفس الكاتيجوري كنسميو هذه لاكيميلاسيون تقدروا تسميوها حتى الانيميراسيون راه ما كاينش فرق كثير بيناتهم. Toujours silencieux, mon père continue à manger. دائما صامت ساكت. كمل الاب ديالي الاكل ديالو. ما مي ريكومونسي عاودت قالت لي عاوتاني ما قرش في داكشي الاول عاود ذاتو. وي تو سولا نو تفي ريان اييه بحال تاكدات تو سولا هادشي كامل ما تيهمكش كو تا فام سوبيس تو لي زافرون ان الزوجه ديالك تحمل جميع الاهانات. طون ابيتي نون ني با افيكتي الشهيه ديالك ما تاثرش مازال مفتوحه et tu manges comme à l'ordinaire وكتاكل عادي. moi j'ai tellement de peine sur le cœur que je ne mangerai plus jamais de ma vie. انا هذاك القهره اللي فيا والهم اللي على قلبي غيخليني ما ناكلش حياتي كامله. الوغ هنا عندنا مبالغه والمبالغه كتسمى hyperbole في لا فيغور دو ستيل ديالها. ما مير سو كاشون لو فيزاج غطات وجهها دون سي دو مان بايديها بوسا ان لون سونغلو داس كتبكي et se mit à pleurer à chaudes larmes. Elle gémissait, se lamentait, se donnait des grandes claques sur les cuisses, chantait sur un air monotone. Alors là, on a des virgules, on a des verbes qui يتعددوا. alors on a l'énumération. Gémissait, كتندب, se lamentait, تتأوه, se donnait des claques, كتضرب في خدها, chantait sur un air, كتبقى تهضر على داكشي اللي دارها et combien triste tous les malheurs qui l'avaient frappé وشحال هادوك الكوارث اللي وقعوا ليها هذاك النهار هذا شحال حزينين هادوك الكوارث اللي وقعوا ليها. Elle énumérait les insultes qu'elle avait reçues بدات كتعدد هادوك المعيار اللي تلقات les épithètes نعوت dont on l'avait gratifié اللي قالوها ليها المعيار اللي تعيرات. recommencer intarissablement le panégyrique de ses ancêtres qui par la même occasion se trouvaient offensés وحتى العائله لي زونسيتر جدود ديالها اللي ما فلتوش حتى هما من هذاك المعيار. mon père rassasié شبع bu une gorgée d'eau شرب واحد شويه ديال الماء سيسوي لا بوش مسح الفم ديالو تيغا ا لوي ان كوسان بور ساكودي اي دوموندا جر واحد المخده تكى عليها وقال لها avec qui tu t'es encore disputé مع من تشاجرتي مره ثانيه. الوغ هاد انكور هذا كيبين لنا ان لاله زبيده سي اون فام كوريلوز اللي عزيز عليها المشاجرات وهذه ماشي اول مره معتاده. La phrase eut sur ma mère un effet magique. هاد الجملة هادي كان تأثيرها تأثير السحر عليها. Elle cessa de pleurer. ما بقاش كتبكي فجأة ما بقاش كتبكي. releva la tête et avec une explosion de fureur بواحد l'explosion انفجار ديال الغضب. هنا عندنا عاوتاني hyperbole مبالغة. s'adresse à mon père. وجهت الكلام للأب ديالي. alors باش ما يجيش الفيديو شوية طويل غنحاول ندير لكم التتمة في فيديو جديد. نشوفكم في الفيديو الجاي إن شاء الله.